السلام عليكم الأخوت، بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في الدرس الاول ديالنا ان شاء الله في اكاديمية علي اكسبريس ماروك علي اكسبريس اللي غنديرو فيها الحلقة ان شاء الله. وغادي نوريكم الطريقة كيفاش تليستيو product بطريقة سهلة جدا. Donc في ال dashboard كتحط الماوس على product، من بعد كدير post product، من بعد كتمشي كتجيب واحد ال lien كتحطو هنايا باش تعرف ال catégorie ديال ال product. Donc voilà، حنا غادي نهزو lien ديال هاد ال product هذا مثلا، غادي نمشيو account seller ديالنا، puis كنحطو ال lien ديالنا هنايا، puis كنخليو علي اكسبريس كيقلب لينا، ها هي ال categories. Donc مزيان، donc كيدينا مباشرة لواحد الصفحة أخرى اللي فيها إن شاء الله غادي نحطو ال title ديالنا. Donc نمشيو نجيبو ال title. Donc voilà، من دخلنا هنايا نهزو ال title هذا complet كما هكا، contrôle C، puis كنجيو لهنايا كنحطو ال title paste، كنهبطو كنديرو هادي l'option هادي ديال add multi language، كنديرو translate باش علي اكسبريس translate لينا ال title لجميع اللغات، كنديرو save. Donc من كنجيو لهنايا بلاصة ديال brand name، الاغلبية كيخدموا no brand. Donc الا خدمتي شي produit brand مثلا بغيتي تقلب على ال brand ديالو، كتمشي كتكليكي لهنايا apply for brand، puis كطلع لينا هاد البارة هادي، كنقلبوا على داكشي اللي غادي ال brand اللي غادي نخدموا عليه. Donc جوجل درايف، كنديرو search. Donc كاين جوجل درايف Unlimited، donc كنكليكيو على هادي كنديرو confirm، OK. Puis تنرجعو لهنايا store ديالنا، كنهبطو نكملو على ال listing. Donc measure unit هنايا غادي ديرو، لا هنا ما تمسوش، خليو هكا. نجيو هنا ال price، بلاصة ال price غنرجعو ليه من بعد، كنمشيو description هو هذا. Donc نمشيو نجيبو description ديالنا. Donc كنجيو لهنايا كنكوبيو هاد description هذا كيف ما حطو داك ال seller الاخر، copier coller هكا. Puis تنجيو لهنا ديالنا وكنديرو coller، كنموديفيو على سميتو ديالنا كيف ما بغينا، هكا مثلا centrer، مثلا ندير ليه مثلا هكا، مثلا بحال هكا، modifier ليه باش يبان cute و attirant même temps. حاجة اخرى مهمة هو انك خصك ضروري تشيكي تشوف ياك ما فيه شي lien ولا شي حاجة اللي بحال مثلا eBay ولا شي حاجة مثلا شي dot com، شي lien ديال شي موقع ولا شي حاجة ما خصوش يكون تما. Donc كنديرو contrôle F، كنجيو هنايا كنديرو eBay. Donc eBay ما كاينش، نقلبو على dot com، dot com aussi ما كاينش. Donc مزيان. Puis كنسيليكسيونيو على هاد l'option هادي وكنهبطو كنكملو ال listing ديالنا. بالنسبة لل shipping preparing time، شحال انت غادي تشيبي هاد ال product؟ كندير بين 2 حتى 3 ايام. هنايا في ال package weight ديما ديرو 0.1. بالنسبة لهادي كتحط 1 1 1 صافي وكتهبط. Donc هادشي اللي كدير وها listing ديالك واجد. Donc شنو خاصنا هنايا؟ غادي نمشيو نكملو على ال listing ديالنا. نجيو لهنا بلاصة ال price، مثلا هاد ال service هذا غادي ندير ليه ال price ب0.99 دولار. نجي لهنايا كتب مثلا unlimited ديال الاكونتات. Donc مزيان. Donc حنايا خصنا نقلبو على التصاور. شنو كنديرو؟ كنديرو هادشي هذا اللي غادي نوريكم دابا. كنجيو شي بلاصة هنايا في ال barre de recherche كنطابيو جوجل درايف storage. Donc Google Drive storage، كنقلبوا على شي icône بحال هادي، شي حاجة attirante اللي نقدر نموديفيو عليها، ولا شي حاجة اللي مزيانه نهزو نديرو لها copier coller ونخدمو بها، ماشي مشكل. Donc من بعد ما قلبت لقيت هادي، donc غادي نكليكي عليه، نجي لهنايا clic droit، inspecter، قلبو طلع واحد شوي، غيبان ليا واحد ال lien ديال HTML، هو هذا كما كتشوفوا. Donc هو هذا ال lien ديال HTML ديال هاد ال photo. Clic droit، كنعاود نكليك droit، خصني نكليكي عليه نيشان باش تطلع ليا واحد l'option اللي هي هادي open in a new tab. كنكليكي عليها، كيطلع ليا la photo، كندير ليها save image as، غتطلع ليا على شكل ويب، يعني بهاد الصيغة هادي باش غادي تونرجسترا. غادي نقلب فين غادي نونرجستريها وغادي ندير ليها save. من بعد ما تسيف عندي، غادي نمشي نيشان لهذا الموقع هذا اللي هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم دابا، اللي هو imageonlineconvert.com. غادي نهز هاد la photo هادي ديال الويب اللي بالصيغه ديال الويب اللي تيليشارجيت، غادي نهزها، غادي نلوحها هنايا وغنتسناها تيليشارجا. هذا كيعطيني كيكونفيرتي ليا الصيغة ديال ال web ل JPG. Start conversion، هاي غادي تشارجا. Donc هي la photo، غنديرو ليها save، غادي نديرو لها هنايا save as، enregistrer عندي مثلا save picture. غنخليها بهاد الصيغة هادي. خليو هاد ال lien هذا، حيت هاد ال lien هذا غيعاونكم في ال SEO ديال AliExpress. ما ديروش رقم واحد ولا تلينكيوها ولا دير شي سميه اخرى، خليها هكاك. Donc save. Donc كنحيدوها دابا وكنمشيو لهنايا كنابلوديوها اولا كنموديفيو عليها. انا كنمشي كن Illustrator نموديفي عليها شويه. Donc نحيدو هذا، OK no. Donc مورا ما غادي نموديفي عليها غادي نوريها لكم. Voilà، donc التصويره هي غادي نموديفي عليها. Donc voilà، مورا ما موديفيت عليها هي هادي، غنمشي غندير ليها export as، توصيفاش غادي نلوحها picture رول، خليها بنفس السمية ديالها وداكشي JPG. Donc voilà، export RGB CM، voilà medium. Donc ça marche مزيان. Donc OK، donc كنجيو لهنا ديالنا كنابلوديو la photo، ابلوديو la photo، حطينا هنايا. Donc كنتسناو كتابلودا. Donc ملي تابلودا كنديرو confirm. Voilà، كطلع لينا هنايا. Donc كنديرو نفس ال process، كنعاودو بزاف ديال التصاور اولا كنقلبو على التصاور اللي تا هما ديال Drive بحال هكا، كنعمرو هاد كاع اللي كيزادو، خصكم تعمروهم باش تطلعو في ال SEO مزيان. Donc مورا غادي نكمل هادشي، غادي نعاود نرجع لكم. Donc voilà الدراري، مورا ما درنا عمرنا كاع les photos، كنجيو كنهبطو كنفيريفيو ياك ما نسينا شي حاجة، كنرجعو لديك ال brand، new brand. Donc OK، نديرو save. Donc voilà، من بعد ما درنا ال save غنعاود نتريفريش هادشي هذا وغادي تطلع لينا ديك ال brand. قبيلة كنا درنا قلبنا على ال brand ديال Google Drive، ها هي غادي نلقاوها هنايا تاجوتات، ها هي Google Drive Unlimited، كنكروشيوها. Donc voilà، كنمشيو كنفيريفيو الثمن ديالنا، stockage، description ديالنا كنشوفوه، نديرو واحد petite vérification. Donc voilà مزيان، كنجيو كنهبطو كنشوفو كلشي ديالنا واش داكشي هو هداك مكروشي، كلشي مزيان. مورا ما كنشيكيو كلشي بلي انه كلشي هو هداك، كنديرو submit. مرة كنديرو submit، donc مبروك عليكم، product is submitted. وهذا الشيء هكا، هذه هي الطريقة وهذه هي ال méthode ديال listing. كان هذا هو الدرس ديالنا ان شاء الله في AliExpress Maroc، مجموعة AliExpress Maroc ان شاء الله. وان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله غادي نعاود نشرح لكم كيفاش نقلبوا على ال product وداكشي كامل ان شاء الله بشي détail ان شاء الله. ان شاء الله كاملين غادي نوصلوا جميع ان شاء الله، والتوفيق لكم كاملين. تبارك الله عليكم، السلام عليكم.